Audio Jungle. Audio Jungle. ولسه متواصلين اعزائي المشاهدين من قلب الحدث ومن داخل قاعه التعليم المدني بالجزيره، وفعاليه جديده من فعاليات مهرجان اوسكار ايجيبت السينمائي للفنان القدير عادل عمار. وسعدنا وشرفنا ان نلتقي بخبيره التجميل الجميله والشهيره اسماء عيد. اهلا وسهلا بيكي، اهلا بحضرتك. منوره الدنيا كلها. بوجودك يا فندم. احكي لنا النهارده، تعالي كده شويه، احكي لنا النهارده ايه انطباعك النهارده على المهرجان وفعاليته؟ لا، مهرجان ناجح وباذن الله انا مش هفوت مهرجان الا لما اجي فيه باذن الله. يعني اول مره تشاركي النهارده اه. شكلك. أهو. احكي لنا النهارده انت شايفه ايه تاني بالنسبه للتنظيم التنسيق؟ لا ما شاء الله التنظيم شايف النهارده في نجوم حضره وفي الصحافه والاعلام ومختلف المجالات، شايف في نقطه تواصل ما بينهم النهارده؟ طبعا استاذ عادل عمار بيكرم الفنانين والاعلاميين، ومش بس كده بس، حتى الشخصيات الناجحه والقوى الناعمه في المجتمع. احكي لنا عن مجالك بقى وايه اللي جاي جديد بالنسبه لك؟ انا متخصصه علاجات بشره وشعر، الجديد باذن الله ان شاء الله اوصل ان انا افتح اكاديميه اعلم باذن الله. ان شاء الله دايما بالتوفيق. ان شاء الله. كلمه صغيره بقى ورساله حلوه للفنان القدير عادل عمار، رئيس المهرجان ومؤسس المهرجان، وطبعا المصور المحترف حسن الصاوي، واللايف كوتش سماح السيد، تحب تقول له ايه؟ استاذ عادل عمار حابه اشكره على تكريمه ليا في المهرجان، واقول له بالتوفيق والنجاح باذن الله. مهرجان ناجح كالعاده. واستاذ حسن الصاوي اشكره طبعا. واستاذه سماح اشكرها على الاهتمام وعلى التنسيق العام الاعلامي الاعلامي. عايزه اشكرها على الاهتمام، وان هي ما سابت. سيبك بقى تحتفلي بالاجواء، خطفناك من الاجواء، وان شاء الله ما يكونش اخر لقاء مع بعض، دايما في لقاءات اخرى دايما. شكرا ليكي، العفو. نجاح دايما. ان شاء الله باذن الله.